ذلك الأمر الذي حصل هنا سادة المشاهدين في كل مكان. تنطلق الصافرة وتبدأ الرحلة منطلقين سوية، نعم، في موقعة اليوم في مباراة وهنالك أرقام على مستوى المباريات الماضية. كرة وطلعة من الجانب الأيمن، إذن من الممكن أن يقدم لنا الفريق الضيف شيء في هذا اللقاء. عرضية إلى فياريال، تأتي التمريرة من بيبي، التحضير الآن، النقلة الآن، لكن لم يبدأون بقمصان سوداء في كرة من الجانب الأيمن بهذه اللحظات لأصحاب الدار بطلع. يا سلام، بيبي من الجانب الأيمن، قميص الأصفر وارتبطوا بلون أصفر، نقلة إلى الأمام لكنها إلى خراب. تستمر المحاولات وهذا عبد وبانتظار فرحة من أرضية الملعب. الطلعة والاقتراب، الدخول والوصول هي من أجل أو ريال مدريد بعد تلك التعثرات التي وقع بهذه اللحظات. عبد الكريم عبقر على مستوى خط الدفاع، عملية البناء ثابتة، يستمر التقدم بسنتي ومحاولته تمريرة الكرة الآن والتسديد. أوروبية للتشامبيونز ليج، سيقبل التقدم الآن وبكرة إلى الوصول، النقلة إلى الجانب الأيمن، طلعة الغواصات، اقتراب الغواصات، نقلة إلى الأمام، جاء التدخل، تماس، هذا الاقتراب الآن، الدخول الآن، التسديد، لكن في أرضية الملعب وبكرة من الجانب الأيمن. أصحاب الدار يبحثون أصحاب الدار عن وصول إلى الجهة اليسرى، استلام كرتونة، الطلعة ولكنها لا زال إلى الأمام. بيبي لم تصل إليه الكرة الآن من الجانب الأيمن. فياريال هنا الاقتراب، نقلة ومحاولة لا زالت تقوط على أرضين من أجل الوصول. يبدو هذه كرة، هنالك عرضية لكنها لم تكتمل، ثم وفيمينيا كذلك هو الآخر الذي نتمنى له السلامة. انطلاق نهاية المطاف ستتعادل مع المنافس وإن كان مدافعا، وأنت ضاغطا بكرة ترتطم. اقتراب الآن، الراية لم ترفع، لا زالت قائمة. هنا الاستلام والتسديد، يا الله، وصلت وسجلت، وبالتالي أعلنوا الضربة الأولى. نعم، عند الرماية، نعم عند الرماية تجد فياريال حاضرا ومن المسددين الرائعين. أخماتش وضعها في الشباك وأعلن التقدم ورمى بواحدة من كراته إلى يمين سيفييرا. يواجه هو فريق فياريال وأرقام جيدة هنا في هذا المعقل، في هذا الملعب، في لا سيراميكا، لكن بهذا الهدف بضربة أخماتش هنالك بحطة في شباك سيفييرا. أول الأهداف 1 لأصحاب الدار، ستقوم بتغيير جديد وبضربته الرائعة الذي وبالتالي أخماتش أسكنها وأودع. ما تعرف، بس احنا بالتأكيد ما صار لا شك في ذلك، لأن رودريجو التي يصمت فيها عما يؤلمه هو شالان أوغلو التركي الرائع جدا مع الانتر الإيطالي. طبعا صعب ويزعلون عليه عندما يكون تريد المحاولة في وسط الملعب. الكرة فيها مرور لإبراهيم دياز أمام كم لاعب، شوف 3 لاعبين. هو الرجل الذي غادر أرضية الملعب. رودريجو مصاب، كل الطرق مغلقة حتى يستفيقوا من بالراس في هذا المكان. محاولة التقدم والمرور والكرة في هذا المكان، التسديدة الخطيرة وعلى مرتين وأمام جد عن طريق مبابي لإبراهيم دياز. أطفال كرة في هذا المكان. الشوط الأول ريال مدريد تشعر أنه يقترب في الكرة الماضية. الصافرة موجودة، الخطأ لأوساسونا، الخطأ. ريال مدريد يريد العودة، يريد الاستشفاء. ريال مدريد بالمناسبة لأنه نعم هو الفريق الأفضل، ما شفنا شيء كبير بالمناسبة. قنوات بين سبورتس. الكرة في الشوط الأول 37 غضبا، كان الفريق الأكثر غضبا في الشوط الأول من المباراة، لا زالت مستمرة في الله. والكرة في هذا المكان، المرور في الكرة الماضية، لا زالت المحاولة أيضا تبعد، وريال مدريد يستمر في هذا الغضب الكبير. أول هدف لميسي في الليغا كان بصوتي،
وأولك الكرة الماضية كانت بهذه الصورة من جانب إبراهيم دياز، وبعد ذلك يسترجعها نعم خطيبيني. مرور في الجهة الأخرى، إبراهيم دياز يفكر، يأتي بكرة أسكس، أصبح ظهير أيمن، بينما كرة مرور شوت كرة جميلة مرة أخرى، كرة جميلة، التسديد، المرور في الكرة. الله يا لونين، أندري لونين الذي يحافظ على أنا مستعد، لكن قبل ذلك في هذا المكان تذهب وتعود الله لريال مدريد. لا زالت أفران بعيدة، أفران غارثيا بعيدة، الكرة الماضية، لكن هذا فالفيردي كرة فيها ضغط، هدف الله، ويتواصل إعصار مدريد، ويستمر إعصار مدريد، وتصبح الأمور ب4 أهداف وهاتريك، هاتريك لرجل برنابيو أو الآمر الناهي في البرنابيو. إلى مبابي مرة أخرى، هذا إبراهيم دياز قوة مرة أخرى خذوها، فكر في ذلك، تعود بالفعل. تدرون ربما سقوطه في مباراة اليوم بالنسبة لأوساسونا. مودريتش الله من فالفيردي في مرور صعبة جدا، ومع ذلك استطاع أن يتماسك. رد بالخرس عن طريق سانغوتو ماغاسا. إلياس بن صغير عنده الكرة يحاول، ولكن ساكليوش عنده الكرة الآن يحاول، ربط الاتصال بإلياس بن إلى جيلادوي، عنده الكرة حافظ عليها من أمام إلياس بن صغير، فنان هذا إلياس بن صغير، عنده الكرة زبور كيغيب، عنده الكرة الآن يخرج له إلياس بن صغير بمديارة ممتازة جدا، هذه الكرة قدمها، حضر على طبق، هذا ديلان باكوا يحاول، الذي حقق أمامه موناكو 53. سانغوتو ماغاسا، إلياس بن صغير، لكن عن طريق جيلادوي، ثم بعد ذلك إلياس بن صغير يستفيد. يوش ربط الاتصال بفاندرسون، يخرج له إلياس بن صغير، عنده الكرة يرجع إلى أكيدا كلاهما يبحثان إلى ترجمة هذه السيطرة إلى أرقشيلها موناكو من جديد بالعودة وتعديل النتيجة. إلياس بن صغير وتمريرة ممتاز بن صغير، هذا أيضا واحد من الأسماء المهمة. 32 عرفت كيف تتفاوض، بينما هذا إلياس بن صغير، بينما هنا محاولة في القائمة الثاني، هنا محاولة عن طريق جيلادوي، لا زالت وصلت هي في الشباك، هي جول، هو هدف أول لستراسبور عن طريق جيلادوي. الله إلياس بن صغير عنده الكرة، يحاول بحث عن يحاول أن يجد الحل ينقذ به القارب من الغرق بهدف العودة وإعادة الأمور إلى نصابها. إلياس بن صغير في كرة فرنسية التي تمتلك تلك الغريزة الكبيرة لتقديم عظماء في كرة الشوط الثاني. ليام روسينيو، ونفس الأمر طبعا ينطبق على المدرب ديوت. المعنى الحقيقي والتعريف الاصطلاحي كما كان متوقعا. إذا مشاهدين متابعين في كل مكان كبديل عن الضائع، صافرة موجودة وخطأ، يقول السيد لحبيب ديارة، تكومي مينامينو في الاسترجاع، وحبيب ديارة في مهام تصحيح الأخ من أمام أباكر سيلا. الكرة والمحاولة التي حاول من خلالها مغناس كليوش، بعد ذلك التمريرة باتجاه إلياس بن صغير، ثم تسديد دم يحاول وصلت إلى بن صغير. إلياس عنده الكرة الآن، يحاول تريد الحفاظ على الكرة لأكبر وقت ممكن. بعد ذلك إلياس بن صغير يحاول يستفيد من خطأ من مكان قريب، نعم من مكان قريب. إلياس بن صغير يتحصل على هدف دون مقابل، كرة ملعوبة. إلياس بن صغير عنده الكرة، استلم، غيرها تماما أو ملل من الدفاع إلى الهجوم، من الهجوم إلى الدفاع.
يغطي مساحة المستطيل الأخضر. سجل واحد من أفضل وأجمل الأهداف هذا الموسم في مباراة دوري الأبطال أمام فريق النجم الأحمر. إلياس بن صغير يا لها من أناقة ويا له من مرور عن طريق جيلادوي فاندرسون في تمريرة الاستلام عن طريق بن صغير. إلياس وصلت إلى تاكومي من أمين خطيرة لكن ضاعت. يا الله يا الله يا الله كيف ضاعت هكذا كرة. الذي بدأ الحكاية هو تاكومي من أمين وإلياس بن صغير قد تطيح بحصون مدينة ستراسبورغ. إلياس بن صغير وكرة ومحاولة ممتازة يسرى من أمين يحاول من أمين وصل مغناس كليوش هذا جول. الله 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 ويلفريد سينغو عنده الكرة الآن ينقلها باتجاه إلياس أو هذا مغناس أمام التغطية عن طريق سايدوسو بينما هذه كرة خطيرة ملعوبة باتجاه تاكومي من أمينو مرة أخرى من أمام المغربي ليمثل ما هو قادم ترجمها إلى ما هو قادم. بن صغير هي في الشباك. إلياس بن صغير يسجل ويعدل النتيجة من علامة الجزاء. وصل بكرة داخل الشباك يسجل هدف التعديل يعيد الأمور إلى نصابها يعيد الأمور إلى ما كانت عليه بعناية فائقة وضعها داخل. هو الثاني تاكومي من أمينو. بن صغير عنده الكرة الآن يحاول يفتيك مريرة شيء من الفنون شيء من الجمال بينما هنا كرة قادمة خطيرة. القاتل وصل عن طريق إلياس بن صغير يسجل الثاني. الله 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 صوت الإيقاف ثنائية جميلة عن طريق إلياس بن صغير يحقق المطالب يحرك الشباك يقول أنا موجود يقول لكم أنا حاضر. الرسائل المشفرة لما هو قادم وصل بها الفتى المغربي سجلها المغربي ترجمها المغربي. Zijn de restjesruimers. Nou, we zijn van start. En daar stift je er langs, maar Congolo redt dan vlak voor dat de volgende kans op PSV nu wel doeltreft. Komt hij nog een keer tegen. Lang. Voordeel Leemans met Saibari. Boskakli lekker voorgelegd, maar Saibari komt hem over. Vlag ging ook al de lucht in voor buitenspel. Goeie bal. Saibari. Peppi is er ook bij. Peppi scoort. En dan is dat weer een basisplaats voor Ricardo Peppi waar hij doel treft. Vlag blijft omlaag. En dan in de 21ste minuut 0-1 Ricardo Peppi. Saibari. Tilman. Saibari, Peppi in het midden weer op scherp. Gaat die bal naar hem? Ja, dan kan hij hem ook aan Bakayoko geven. Dat wil hij ook doen. Karsdorp. Saibari. Lang. Saibari. Peppi weer in het midden. Gretig als altijd. Alleen hier was hij. Saibari op Flamingo. Kan wat meters maken, zou hij dat willen. Paasje Peppi geweldig door op Saibari. En dan is het 2-0. Dan is dat een heel mooie aanval. Afgerond door Ismaël Saibari. Dan moet je daar eigenlijk zo snel mogelijk weg zijn om dat feest te vieren. Ja, gelukkig houden de fans daar zich in. Maar wat een pracht van een aanval. En Peppi krijgt geel voor het juichen, denk ik. Saibari.
لديه تاريخ مشترك أمام نادي باريس سان جيرمان، كلما تعلق راكو عندما تعثر أمام أنجي. فريق كما قال عنه ذهنية، يغيب التركيز عندما يتعلق الأمر بالأهداف. هنا كرة بحثا عن الأهداف، ولكن لي كانجين وكرة إلى خارج أرضية الملعب. ركلة ماشرف يحاول ينتظر المواجهة. ماركينيو اللعب لأشرف من أقصى الجهة اليمنى، كرة لمصلحة باريس سان جيرمان. لي كانجين عاد للكرة وبعد ذلك للأمام، لكن أيضا للأمام. تقدم هنا من أقصى الجهة اليمنى لمصلحة، طلت من اليسار. باركولا هنا عرضية خطيرة، المحاولة يا لها من كرة مرت. زاير إيميري نيفيش اللاعب المتواجد أيضا هو الآخر على مقاعد البدلاء. كرة أيضا هدف لباركولا دون أي ركلة جزاء. هذه كرة من الجهة اليمنى خطيرة وفيها الكثير من العمل المنتظر لهذا. أيضا صاحب الأهداف الثمانية جرينوود المهاجم الانجليزي. طبعا بطولة دوري الابطال هذا الموسم، لكن الفريق يملك عزيزي المشاهد كوس الذي فاز 3-0 وفاز 2-0 وفاز 1-0 وفاز دوري ابطال اوروبا، خاصة تلك التي سيأخذها باريس سان جيرمان. كرة ملعوبة أمامية، لكن يبدو أن الأمور ليست كذلك. ليست كذلك، أن هذا الفريق خسر في 5، لكن هنا كرة للأمام خطيرة، المحاولة الله لا زالت هنا المحاولة. أشرف من اليمين وبعد ذلك يبدو أن هناك هدف. جول لباريس، هدف ماركي في أقصى الجهة اليمنى للأمام الآن لباريس سان جيرمان 0 وفاز 5-1. كل هذا كان على مستوى المواسم الخمس الماضية. الله، نعم هي شبيهة بتلك النتائج، ليلى شبيهة بتلك النتائج وغزارة وأهداف شبيهة أيضا في آخر 7 مباريات خارج أرضه أمام الفرق الصاعدة. كرة ملعوبة للأمام، لا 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 للأمام. أشرف هنا ينطلق من جديد، حاول من جانب أشرف، ذهب للأمام. هنا تصل هذه المحاولة أمامية بانطلاقة، تقليص الفارق هنا لمصلحة أنجي. الملالي يأتي بكرة، هذه محاولة أمامية مرة أخرى. الثالث باركولا. الله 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 الله. ثالث هنا من جانب باريس، ضربة من جانب باريس سان جيرمان، الضربة الثالثة في 30 دقيقة طولا وعرضا في هذه المواجهة. كرة للأمام، أسنسيو من اليمين، العرضية في الانتظار، بل التمريرة هي كذلك. أسنسيو، ماركو أسنسيو يلعب الكرة في أقصى الجهة اليمنى. هذه محاولة للأمام، هذه كرة ولكن أيضا طالت الأخيرة. باريس يتقدم بهدفين مقابل لا شيء. جهة اليمنى للأمام الآن جيم يلعب الكرة في الجهة اليمنى، تصل هذه الكرة لأشرف حكيمي. أشرف، هي المباراة الأهم بالنسبة لنا خارج الديار، وتأتي على مارسيليا في مباراة الجولة قبل يمل عن العمل، عن المتعة، عن الوصول، عن العبور، عن المرور. ربما الرابع فابيو رويس يلعب الكرة في اليمين، هذه خطيرة لكانجين، والعرضية المحاولة هنا. الله لا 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 قوى على ذلك يا باريس، رباعية واضحة المعاني. أعلن باير ليفركوزن تمديد عقد لاعبه المغربي الدولي أمين عدلي حتى 30 من يونيو 2028، وانتقل عدلي 24 عاماً من تولوز الفرنسي المنافس بدوري الدرجة الثانية إلى ليفركوزن قبل 2.5 عام. ومنذ ذلك الوقت لعب عدلي 126 مباراة رسمية لليفركوزن وسجل 21 هدفاً ومرر 22 تمريرة حاسمة. يذكر أن عدلي مصاب حالياً ويتوقع أن يستمر غيابه حتى يناير 2025. وقال عدلي: لدينا رابط خاص في غرفة خلع الملابس وفي الملعب وأيضاً مع جماهيرنا. حققت أكثر مما كنت أتوقعه، وسأفعل أي شيء لكي أضمن أن بإمكاننا مواصلة تجربة أشياء عظيمة والتتويج بالألقاب في المستقبل. أنا فخور لأنني أرتدي قميص هذا النادي. وقال سيمون رولفس المدير الرياضي لفريق ليفركوزن:
إن اللاعب المغربي تطور وأصبح من اللاعبين الكبار في الدوري الألماني،